السلام عليكم اريكتنا الغزالات، بغينا نشاركوا معكم كيفاش كنهيئوا راسنا ملي كيكون عندنا شي مريض. هنا عائشة بعد ما confirmات مع سيده المسؤولة على تنظيم المريض، خدات الاوراق اللازمة وتوجهات باش تجمع المنتوجات ديال اريج اللي غادي نديوهم ان شاء الله معنا المريض. خدات يعني بعض المنتوجات اللي غادي تكفانا في هاد l'expo، خدات كل produit منه يعني واحد الكمية اللي قليله باش هكا يكون التساوي ما بين ال produitات، وبدات كتقيدهم في واحد la liste خاصة ب les produits، يعني كتكتب فيها الكمية اللي غادي نحتاجو، ومن بعد غديرهم في la valise هكا باش يسهل علينا تنظيم المنتوجات، وايضا حتى حنا ما نتمحنوش ملي نكونوا هكا كنديبلاصاو لاي اكسبو. وكما كتلاحظوا هنا بقات كتستف، من بعد هنا سالات وخدات الاوراق اللازمة كما قلت لكم اللي غادي نحتاجو. صافي هادشي اللي كاين، السلام عليكم.